وبدأت تدور شكوك حول ما إذا كانت اللوحة تحتوي بالفعل على قوة ماورائية. تم اتخاذ قرار بنقل اللوحة إلى مخزن مغلق بعيداً عن أعين الجمهور، ولكن الأمور لم تتوقف عند هذا الحد. بعض الحراس الذين تم تعيينهم لحراسة اللوحة بدأوا يواجهون كوابيس مروعة تتعلق بالرموز الموجودة في اللوحة، ورأوا في أحلامهم كائنات مظلمة تحاول الخروج من اللوحة إلى العالم الحقيقي. مرحباً بكم يا أصدقاء، أنا المجهول من قناة المليار الذهبي، واليوم سنتحدث عن قصة غامضة ومرعبة تجري أحداثها في أعماق القصور الملكية. إنها قصة عن لوحة فنية لم تكن مجرد قطعة من الفن، بل كانت مفتاحاً لأسرار مظلمة وقوى غامضة تتربص خلف الألوان والرموز. استعدوا لأخذكم في رحلة إلى عام 2024 حيث حدث ما لا يمكن تصديقه. فلنبدأ القصة، ولكن قبل أن نبدأ القصة، هل تعلم أن عند سؤالي لشات جي بي تي عن بعض التفاصيل التي تخص اللوحة الملكية الملعونة أخبرني أنها كانت بعام 2023؟ أليس ذلك أمر غريب؟ وعند تكرار السؤال قال إنه أخطئ وإنها كانت بعام 2024. علامات استفهام كثيرة وتفكير مشتت منذ هذا الوقت. هل نحن في فجوة زمنية أم نحن في عام 2023 ولم ندخل بعد في عام 2024 وتم خداعنا من بعد كورونا؟ هل الشعور الذي أنا وأنت نشعر به صحيح حقا بأننا لا نتذكر شيء؟ الأيام والسنين تمر من 2019 بشكل سريع للغاية من بعد انتشار وباء كورونا. أنا لست متأكد، ولكن دعونا نبدأ الحلقة. في عام 2024، وبينما كانت بريطانيا تترقب ولادة عهد جديد مع اعتلاء الملك تشارلز الثالث للعرش، كان الفنان الملكي مكلفاً بمهمة جليلة: رسم صورة رسمية للملك تخلد لحظة التتويج وتعبر عن الروح الوطنية. بعد شهور من العمل المتواصل، كشف الستار أخيراً عن اللوحة في معرض شهير بلندن. كانت اللوحة مهيبة ورائعة، تجمع بين الدقة الفنية والتفاصيل المذهلة التي تعكس هيبة الملك وقوته. ولكن شيئاً غريباً بدأ يظهر تدريجياً أمام أعين الحضور، شيئاً لم يكن في الحسبان. خلف صورة الملك في الخلفية المظلمة كانت هناك رموز غامضة بدأت تتجلى ببطء. كانت هناك أشكال هندسية دقيقة، مثلثات ودائرة تحيط بعين واحدة، وعناصر أخرى غامضة أثارت الكثير من التساؤلات. بدأ النقاد الفنيون والمشاهدون يلاحظون تلك الرموز الغريبة، واندلع نقاش حول معناها. بعض النقاد أشاروا إلى أن هذه الرموز لا يمكن أن تكون مصادفة، بل هي رسالة مشفرة ربما تشير إلى شيء أعمق وأخطر. بدأت الشائعات تنتشر بسرعة، مشيرة إلى أن اللوحة ربما تكون مرتبطة بالماسونية أو جماعات سرية أخرى، وأنها تخفي خلفها أسراراً مرعبة تتعلق بقوى غامضة. في الأسابيع التالية بدأت الأحداث الغريبة تتزايد. حارس ليلي في المتحف أقسم بأنه سمع همسات خافتة تأتي من اتجاه اللوحة، رغم أن المكان كان فارغاً تماماً. آخرون تحدثوا عن شعورهم ببرودة غريبة كلما اقتربوا من اللوحة، وكأنها تبتلع حرارة الغرفة وتضفي جواً من الخوف والرهبة. بعد تقارير متزايدة عن أحداث غير طبيعية، تم استدعاء خبير في الرموز القديمة من جامعة أكسفورد لفحص اللوحة. قضى الخبير أياماً في دراسة التفاصيل الدقيقة، وتوصل إلى اكتشاف صادم: الرموز الموجودة في اللوحة تشبه بشكل كبير تلك التي استخدمتها جماعات سرية في العصور الوسطى، والتي كانت تؤمن بإمكانية استحضار قوى من عوالم أخرى من خلال الفن. أثارت هذه الاكتشافات قلق المسؤولين عن المعرض، وبدأت تدور شكوك حول ما إذا كانت اللوحة تحتوي بالفعل على قوة ماورائية. تم اتخاذ قرار بنقل اللوحة إلى مخزن مغلق بعيداً عن أعين الجمهور، ولكن الأمور لم تتوقف عند هذا الحد. بعض الحراس الذين تم تعيينهم لحراسة اللوحة بدأوا يواجهون كوابيس مروعة تتعلق بالرموز الموجودة في اللوحة، ورأوا في أحلامهم كائنات مظلمة تحاول الخروج من اللوحة إلى العالم الحقيقي. هل اللعنة تتحرر بمرور الوقت؟ بدأت الكوابيس التي يعاني منها الحراس تنتشر إلى كل من تواجد بالقرب من اللوحة. أصوات غريبة، همسات لم تكن تنتمي لهذا العالم، وبرودة تقشعر لها الأبدان أصبحت جزءاً من الروتين اليومي لكل من يقترب من المكان. بدأت الأسئلة تتزايد: ماذا لو كانت اللوحة أكثر من مجرد قطعة فنية؟ ماذا لو كانت بوابة لعالم آخر؟ في إحدى الليالي اختفى أحد الحراس دون أن يترك أي أثر. وجدت بدلته ملقاة أمام اللوحة، وكأنها جردت منه بفعل قوة غامضة. بدأت الشائعات تتزايد عن أن اللوحة قد تكون مفتاحاً لبعد آخر، وأنها كانت جزءاً من خطة أكبر أعدت منذ قرون لتحرير قوى قديمة كانت محتجزة منذ زمن بعيد. في النهاية تم صدور قرار بنقل اللوحة إلى موقع سري تحت حراسة مشددة، وفرضت الحكومة البريطانية تعتيماً إعلامياً على القصة. لكن رغم كل هذه الاحتياطات، لا يزال البعض يعتقد أن القصة لم تنتهي بعد، وأن اللوحة ستعود يوماً لتكشف عن سرها الرهيب وتجلب معها كابوساً لا يمكن التنبؤ به.
أحب قبل إنهاء الحلقة أن أشكر كل المجهولين، عددنا الآن 1100. شكراً لكل مجهول ومجهولة. وإذا لديك قصة عن تجربة حقيقية حدثت لك، سيكون لي الشرف أن أصنع منها حلقة جيدة مع كتابة اسم صاحب القصة، وستكون سلسلة جديدة على القناة. وختاماً، إذا أعجبتكم هذه القصة عن اللوحة الملكية المشؤومة، لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتكونوا دائماً على اطلاع بكل جديد. شكراً لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في حلقة قادمة من قناة المليار الذهبي.